ازيكم يا اطفال، عاملين ايه؟ ايه ده، مفيش حد هنا ولا ايه؟ يا خوخة يا خوخة، انتي فين؟ الله، خوخة شكلها مشت. خلاص، انا كنت جاية احكيلك حدوتة وقصة جميلة. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده، استنى يا سمسم، انا جيت عامل ايه؟ انا جيت اهو احكيلي قصة بقى وحدوتة. انتي كنتي فين يا خوخة؟ انتي كنتي مستخبية مني؟ اه، انا كنت مستخبيه منك علشان اعمل لك امم ماشي يا خوخه، ماشي. انا في بقى النهارده هحكي لك قصه حلوه قوي قوي قوي، نستفاد منها كتير خالص. بجد بجد هتحكي لي قصه جديده يا سمسم؟ اه، هحكي لك قصه جديده ونستفيد منها كلنا. ماشي يا سمسم، يلا احكي لي. بصي يا ستي، قصة النهاردة بتتكلم عن ايه؟ عن الأطفال اللي بتكذب، وإن احنا ما ينفعش نكذب خالص، علشان الكذب ده بيخلينا مش حلوين وبيعمل لنا كوارث كتير. يلا بينا، جاهزة؟ أيوة أنا جاهزة أهو. يلا بينا. بصي، كان في مرة طفل صغير، كان كل شوية يعمل لمامته مشاكل ويقعد يكذب ويعمل مشكلة لماما. المهم، في يوم جه يكذب الطفل ده وقعد ينادي على مامته يقول لها: يا ماما يا ماما الحقيني يا ماما، انا وقعت. ومامته تتخض وتطلع تجري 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 تجري، وفي الاخر تلاقيه قاعد يضحك في الاوضه وما وقعش. مرة تاني نادي عليها: يا ماما يا ماما الحقيني، وانا بستحمى وقعت في البانيو، الحقيني رجلي اتعورت. ومامته تجري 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 وبرضه تلاقيه ما اتعورش ويقعد يضحك. مامته قالت له: كده غلط، ما ينفعش نعمل كده. لما تكذب مرة واتنين وتلاتة محدش هيصدقك بعد كده. برضه ما سمعش الكلام وفضل يكذب، وبقى ينادي على اخواته ومامته ويعمل نفسه تعبان ويعمل نفسه بيقع ويعمل نفسه بيتعور، وفي الاخر يروحوا يلاقوه سليم. يا خبر يا خبر. تخيلي بقى. فطبعا خلاص هم عرفوا ان هو كذاب بقى، لما ينادي عليهم ما يروحوش. وجه في يوم من الايام وهو بياخد دش، وقع في البانيو وتعور، وقعد ينادي عليهم وهم مش عايزين يردوا عليه لان هم عارفين ان هو كذاب، وعمالين يقولوا له: انا اتعورت وهم طبعا مش مصدقينه. وقعد يعيط يعيط لحد ما مامته لقيته اتاخر قوي وما طلعش من الحمام. قالت تروح تبص عليه، راحت لقيته متعور ورجله متعوره وبتخر دم وقاعد يعيط ومحدش بيسعفه. مامته شالته وغيرت له وعملت له الجرح وجابت له علاج، وقالت له: شفت بقى اخرة الكذب؟ ان الانسان لما بيفضل يكذب مرة واتنين وتلاتة ما بحدش بيصدقه. لما قال ان هو اتعور مرة واتنين وتلاتة ومامته راحت، محدش صدقه بعد كده، لان هو كان بيكذب ويقعد يضحك عليهم. لما حصل الموقف بجد وجي يستنجد بحد محدش راح له. ومن هنا نتعلم ان احنا ما ينفعش نكذب، لان الكذب ده مش كويس، واحنا لما نكذب مرة واتنين وتلاتة محدش هيصدقنا. صح يا خوخة ولا ايه؟ ايوه صح يا سمسم، انت حلوة قوي والقصة حلوة قوي. انا استفدت منها ان انا ما ينفعش اكذب خالص خالص، ولا على ماما ولا على اصحابي ولا على اي حد، علشان الكذب ده محدش هيصدقني، وبعد كده لما يحصل موقف بجد واحتاجهم مش هيصدقوني. شاطرة يا خوخة، برافو عليكي، انتي كده استفدتي من الدرس. برافو برافو، انتي كده شطورة. وقولي لكل صحابك محدش يكذب يا اطفال. اوكي يا خوخة؟ ماشي يا سمسم، باي باي. باي باي يا خوخة، باي باي يا اطفال، هنيجي تاني ونحكي حدوتة جميلة قوي. باي. عاملين ايه يا اطفال؟ النهارده بقى الدرس الجديد اللي احنا اتعلمناه من القصه دي ان احنا ما ينفعش نكذب، لان الكذب ده خطر جدا وبيعمل مشاكل كتير جدا جدا جدا. حتى لو انا بكذب بسبيل الهزار فطبعا ده ما ينفعش، لازم ما اكذبش، لان انا لو كذبت مره واتنين وتلاته محدش هيصدقني بعد كده. صح؟ طيب ازاي اخلي طفلي ما يكذبش؟ اول حاجه ان انا ما اخوفوش، اديله الثقه الكفايه ان هو يتكلم معايا ويتحاور معايا ويتناقش معايا من غير ما ازعق له واهد فيه واشخط فيه.
فهيخاف مني ومش هيجي يتكلم معايا وهيكذب عليا. دي اول حاجه. تاني حاجه لازم احسسه ان كل حاجه هو بيحكيها ليها قيمه. برافو يا حبيبي، شاطر، برافو انت عملت كده، هايل. لازم اديه ثقه كبيره قوي في نفسه عشان هو ما يكذبش. ولو عمل حاجه غلط ما ينفعش اعاقب على طول. لو هو عمل حاجه غلط اقول له اللي انت عملته يا حبيبي ده غلط، والصح ان احنا نعمل 1 2 3 وافهمه بالراحه. ما ينفعش اول ما يجي يقول لي انا عملت كذا، ازاي تعمل كده، انت كده غلطان، انت مش عارف ايه. كده الطفل مش هيجي يتكلم معاكي، ولما يعمل حاجه هيخبيها عليكي وهيفضل يكذب يكذب يكذب. والمفروض لو عمل قدامنا حاجه غلط او كذا بس بطريقه مثلا تضحكك، انت ما تضحكيش، لا خدي الموضوع بجد. لا يا حبيبي الكذب مفيهوش هزار، عشان هزار جد. اتكلمي مع طفلك، حاوري طفلك، اتناقشي معاه وفهميهم ان الكذب ده مش حاجة لطيفة، وان الكذب ده ممكن يوصل حياتهم للخطر لو هما تمادوا فيه حتى لو بهزار. باي باي يا اطفال، باي باي، هجيلكم تاني انا وسمسم، استنونا.